وين هذه؟ وين البلاصة؟ مليحة l'emballage عجبني يعني. شوف شحال مليح هذا. مليح. اي باعت الصباح. وتبيعي هنا بعد ناكل بلاش. يا خالد. شوفي عرفت لما تمد بلاش. سبحان الله. قداه. اسوي. قداه قداه في الشركة. ودي شكون كيف تكريات علاش dans le cadre des startups؟ شكون اللي قلتو على l'ANSEJ ولا هذه دارت هذا محل هو فتحه. وين دار درك المحل؟ 19 جوان. لا في جردة، في la zone industrielle في جردة. هذا l'emballage تاعنا جديد. جديد؟ ايوا. Ça passe même سقسيتها الصباح قلت لها vous avez un contrôle de qualité قالت لي tout ce qui est destiné à l'exportation التصدير يفوت على ولا لازم ساعة يجيونا كيما ساعة contrôle. يشوفوا تاع contrôle qualité. كاين حاجة une petite اي unité de production surtout les aliments الاكل حاجة très sensible الناس يعني le contrôle c'est très important. وهذه واش اسمه pain d'épices وهذا زي تاع يما كان بكري يما بصح دير تاع المعقل دير شي هذا لازم دير انت تاع المعقل يقول لي الصوت تاعك فهمتي. انا كنت ماني طيب في السمع.